مرحبا بكم في ال part 2 من رحلتي الى امريكا لتغطيه المونديال. اليوم فقت bien sûr، شديت Uber وباش نتوجه لل MetLife Stadium في نيو جيرسي باش ناخذ الاعتماد ديالي و bien sûr نحضر الندوة الصحفية ونحضر التدريب ديال المنتخب الوطني. وبلا ما نفكركم ان هادشي ديال المؤثرين انا ما عنديش معاه وما عنديش ليه الخاطر، ولكن قلت نشارك معكم اليوم ديالي في امريكا. وهنا طبعا خديت ال badge ديالي. هانتوما كنهضر معكم وكنشوف في الفيديو باش نقول شنو غادي نقول، فلذلك غير قبلوا عليا وصافي. وهنا كنصور لكم راسي، طبعا فرحانة براسي وعجبني راسي. هنا غادا كنتوجه للندوه. المهم راه وحلات ليا وقطعت شربت ورجعت نكمل معكم. هنا حكيمي ملي شافني ضحك، طبعا شاف شي حاجة احسن من الندوه. ايوا هنا صافي ساليت، وهنا فين نعاود لكم فين وقعت ليا اكبر شمس العشية في الحياه. المنتخب كيتدرب في واحد المدرسة، وللاسف هاد المدرسة كاين منها جوج. انا مشيت للاخرى، طبعا ملي مشيت ما لقيت حتى حد، استمتعت بالطبيعة وشفت هاد السنجاب كينقز، ورجعت عاوتاني فين كيتدرب المنتخب. ولكن للاسف فاش وصلت لقيتهم سالاو التدريب. صافي تعاشرت مع هاد الميريكاني، ملي شافني عييت ومسخسخه قلت ليه عافاك لما رجعني معاك منين جيت، هو يرجعني. وهنايا صافي انا خارجه في حالاتي باش نتوجه للدار.